واش راح ندير لها حبيبتي؟ هي ثانية تتمسخر بزاف، الله يهديها والله يطلق الصراحة. واقسم بالله غير عزيزة عليا، انا ما نتمناش الحبس للنساء، عدوتي ما نتمناها لهاش. mais ما تروحيش تشري الدواء تاع اللي تكبر الترام، انت روحي كبريهم بالعملية في تونس، كبري مصاصيتك في تونس. او تروحي تجيبي des produits ما تعرفيش المصدر تاعها، ما تعرفيش واش كاين واش من laboratoire خارج، وتبيعيه للناس تقول لهم الا بغيتو ديروا la taille. Non non، شوفي كل حاجة في بلاصتها. هي بنت الناس، بصح هي ثاني ما حقهاش تتمنيك بولاد الناس. Non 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 non، ولكن ضد انها تدخل للحبس. كان داروا لها خطيه، كان ما على باليش عطاوها طريحه تاع كلاب، mais ما يدخلوهاش للحبس، تبقى une maman. بوش دوكا ماشي انا نروح نفخ شواربي هاك بال filler ونجيب لك rouge à lèvres ونقول لك شوفي شوفي هذا ينفخ الشوارب، لا ما جاياش. شيراز واش راح ندير؟